في الفيديو متاع اليوم باش نعمل لكم ان توتوريال متاع سبراي شوفو انتي بيليكولير و انتي شوت اللي يتكون من حاجتين بركه اللي هما الحريقه والماء تو سامبلومون. سبراي هذايا باهي برشا للشعر الطايح، للشعر سورتو الشعر اللي زايد اللي فيه القشره والكل، وللكوير شوفولو اللي تبدا متهيجه شويه والكل. حكيت لكم على الحريقه في ان اوتر فيديو توتو ماسك شوفو، نحطه لكم في البار دانفو si jamais ça vous intéresse. Donc l'ortie elle règle le sébum, elle apaise les états pelliculaires. C'est un fortifiant capillaire naturel. Elle combat la chute des cheveux. وعندها منافع أخرى كل سوا على الظوافر، تقوي الظوافر وكل. دونك فوالا كي من هكا يبدا. هو حطيته في اون بوتاي بالفشفشه كو جي ريكوبيري، واقعدوا معايا باش تنجموا تشوفوا كيفاش عملت السبراي هذايا. il est juste très simple و très efficace. personnellement ديما نستعمله. دونك كان تحبوا تشوفوا كيفاش اقعدوا معايا. 400 مليلتر ماء eau minérale dans un bol en plastique اللي عنده couvercle خاطر après on va mettre la préparation في الفريجيدير. مع البول هذايا باش نحط 4 مغارف بومبي بالباهي اورتي بيكونت حريقه هكا. فوالا ونخلط. فيرونس تاخدو ان ريسيبيون يبدا معاه الغطا نتاعو على خاطر البريباراسيون هذه باش نحطها في الفريجيدير. دو بريفيرونس بون تنجم تخليها جونغ ما نعرفش 4 سوايع 6 سوايع، دو بريفيرونس تخليوها حسيلو ليله كامله. انا باش نخليها ليله كامله في الفريجيدير، وكل شويه نتفقدها ونخلطها من غير ما نحلها. جوست ناخذ الريسيبيون وهكا نخلطها شويه باش معناها نتاكد اللي الميلانج نخلط بالباهي، واللي لورتي باش تتنفخ لي بالباهي في الماء هكا يبدا ان ميلانج هوموجين. وعلاش نخلطوها دو بريفيرونس كل شويه؟ على خاطر الحريقه تلقاو البودغ نتاعها جينيرالمون كل ما يقعد هكا يهبط في القاع. دونك نخلطوها باش تعاود تتخلط من الماء وهكاك تسيب المنافع نتاعها وكل شيء في الماء خير. دونك انا باش نخليها حتى من غدوه وتنرجع لكم الغدوه ونقول لكم شنو نعمل. الحريقه بلوتو البودر نتاع الحريقه تتنفخ في الماء اكثر من اللي قلت لكم عليه. هنا قلت لكم باش خليها ليله، خليتها ان فيت ليلتين ولا اكثر شويه، جوست خاطر ما لقيتش الوقت. اما خير هو كل ما تقعد اكثر بيان سور كل ما الماء باش يشرب الحريقه اكثر، وبالطبيعه باش تصايب لي بيان في نتاعها ولي فيرتو وكل شيء. دونك هكايا هي كل مره تعدي قدام الفريجيدير جوست عملتها لها هكا من غير ما حليتها باش ما يقعدش البودر في القاع، باش تخلط معاها بالكدا. وتوا باش نصفيها في حاجه تنجموا تصفيوها بفلتر
نتاع قهوة والا بتيسو والا باي حكاية. حطيت هكايا في ان ريسيبيون، حطيت هذايا وباش نصب في وسطها شفتوا ديما معناها تلقاوه يهبط للقاع جوسكو ديرني مومون، معناها خلطوا بالباهي. وكيما قلت لكم تنجموا تستعملوا فلتر نتاع قهوه. انا ما عنديش توا ديك. فوالا خرجت الليكيد اللي عندي الكل. قعد كان البودر البرا عندي ان كونتونون فشفاشه غسلته بالباهي وديجا طبق شويه خاطر غليته اكثر من لازم شويه، هو بلاستيك دونك طبق ما سي با غراف. وتوا ما علينا كان نصبو الميلانج نتاعنا في وسط البوتيل باش نحطو فيها. هذه سي اون بوتيل de 150 مليلتر. Bien sûr, vous ajustez les proportions selon vos goûts الكل. ما كومش ملزومين باش تحطوا قد ما حطيت انا بالضبط. فوالا يظهر اكحل خاطر ظليم والكل، sauf que c'est un verre très très foncé. Voilà, ça sent الحريقة، معناها c'est une odeur هكي تشبه شوية لريحة الحنة en poudre. Voilà donc le spray نتاعنا. c'est un spray اللي تنجموا تستعملوه كل يوم كان تحبوا، خاطر après tout هو جست معناها infusion filmée. تنجموا تستعملوه كل يوم كان ما تقلقكمش الريحة bien sûr. والا تنجموا تستعملوه جست الايامات اللي باش تدوشوا فيها، معناها باش تغسلوا فيهم شعركم بلوتو، تستعملوه قبل الدوش وتخليوه باش من بعد تنجموا تنحيوا الريحه كي تغسلوا شعركم. سوف كو انا بيرسونيلمون نستعملو كل يوم، ما نشوفش اللي الريحه فريمون هكا تقلقني ولا حاجه. نفشفش على لو كوير شيفولو نتاعي ونخليه يشيح وحده في الهواء، ومن بعد ما تقعدش، انا ما راهيش تقعد الريحه وكل. بون فوالا، جيسبر تعجبكم الفيديو هذايا، وكان تحبوا دي فيديو اخرين كلكو سوا دي سوان تاع شعر ولا بور لابو ولا حاجه كيما هكا، ولا حتى بور لي ما بور لي زونغل الكل قولوا لي، وانا تنحاول جو في دو مون ميو باش نعمل لكم دي فيديو اكثر، خاطر الايامات هذه مانيش لاقيه الوقت. دوكو حتى نصور ساعات دي فيديو ونخليهم اكوتي، منلقاش الوقت باش نعمل المونتاج والكل. دونك جيسبر الفيديو هذايا توصل لكم تعطيكم لو بلوتو بوسيبل كوا. و à la prochaine. Salut, bisous bisous.